المنصه اللي الوزاره عاملاها لكم اللي هي اسمها كاريو دي عليها كونتنت قوي جدا. انا نفسي الاقي حد عاقل هيسيب البرمجه ويروح يختار كيمياء. انا بس خوفي الوحيد ان هم مش هيلاقوا مدرسين برمجه فيقولوا خلاص مش هندخل نخش كيمياء علشان احنا عارفين مين مدرسين الكيمياء. كارثه. انت دخلت في حقبه جديده بتاعه الاي اي، ما تخليش حد يستغفلك. شفت الفيديوهات بتاعت الثانويه العامه؟ بتاعت البرمجه بتاعت اولى ثانوي اللي انت نزلتها؟ ماشي. شفت اول واحد نزلته. هو الثانويه العامه بقى ينزل برمجه؟ تخيل عندهم جافا سكريبت. انا شايف دي حاجه حلوه جدا، بس هم اصلا مسؤولين سحله لوحدهم يعني. بالظبط. مش هياخدوها زي الماده كده بتاعت الدين، فاهم؟ ايوه في سنه اولى، بس سنه ثانيه ممكن يختاروها ماده تضاف للمجموعه دي. الثانويه بقت سنتين، بقت سنه ثانيه. طب وثالثه فيها؟ ما هي الثانيه ثانويه وثالثه ثانويه بقى اسمها بكالوريا. بقى بكالوريا بقت على سنتين. بقت زي قبل كده؟ بقت ثانيه وثالثه. وفي سنه ثانيه انا عندي ايرور حصل، اللي هو ممكن تختار برمجه او كيمياء. انا نفسي الاقي حد عاقل هيسيب البرمجه ويروح يختار كيمياء. مش عارف مين يعني، ما اعرفش مين ممكن يكون عنده ممكن واحد ابوه كان كيمياء. عايزين بنزين. دي بنزين؟ لا عايز بنزين. عايزين شيل اوت حلوه. ممكن حد ابوه كان كيمياء ويختار كيمياء عشان كده. عادي. وفي ناس خلي بالك يعني جربت في البرمجه وما جاتش معاها سكه يعني. انا بتكلم على مستوى السهوله يعني لا البرمجه اسهل بكتير جدا من الكيمياء، على الاقل مع التجربه والفهم هتفهم. طب انت بما اننا بنصور ممكن تدي نصيحه للطلبه اللي هم في الثانويه العامه بخصوص موضوع البرمجه ده؟ اختاروا برمجه يا شباب اختاروا برمجه 100%. اختاروا برمجه. يعني بتحب الكيمياء تقدر تدخل لها عن طريق البرمجه، بتحب الطب تقدر تدخل له عن طريق البرمجه. اعمل حاجات هتخدم المجال الطبي. بتحب الهندسه تقدر تدخل له عن طريق البرمجه. اعمل ابلكيشنز هندسيه المهندسين يستخدموها او تساعد المجال الهندسي بتاعه. فدلوقتي احنا دخلنا في حقبه جديده اللي هي بتاعه الاي اي، مش جاست رايتنج شويه كود وخلاص. انت دخلت في حقبه جديده بتاعه الاي اي. فالموضوع نخش كده. الموضوع لذيذ وجميل وحلو جدا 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 يعني. انا بس خوفي الوحيد ان هم مش هيلاقوا مدرسين برمجه فيقولوا خلاص مش هندخل نخش كيمياء علشان احنا عارفين مين مدرسين الكيمياء. كارثه. ولو هقول بقى نصيحه سبيسيفايد للناس اللي هم بتوع سنه اولى ثانوي، المنصه اللي الوزاره عاملاها لكم اللي هي اسمها كاريو دي عليها كونتنت قوي جدا. ادخل وتعلم لوحدك وما تسمعش الفيديوهات اللي بتدخل تحل لك المنصه دي. هيدخل يحلها لك يقول لك تعمل كذا وبعدين تعمل كذا وبعدين تعمل كذا، يبقى انت خلاص كده خلصت الليفل الاول وتعمل كذا. لا ما تعملش كده وتمشي وراها. ما تخليش حد يستغفلك. يعني ايه يستغفلك؟ يعني يحسسك ان انت عملت حاجه كويسه وهو في الحقيقه بيغفلك وبيخليك تعمل حاجه مش كويسه. ده مش صح وده مش في مصلحتك. حل لوحدك واشتغل لوحدك علشان تتعلم كويس. فما تخليش حد يستغفلكوا، وادخلوا وذاكروا وحلوا لوحدكوا واختاروا برمجه وما تخافوش وادرسوا وتعلموا. على فكره عادي انك تكون في سنه تانية ثانوي وبتشتغل فريلانسر وبيجي لك جوبات بسيطه كده وبتعمل لك دخل الى حد ما يعيشك. لا دخل يعيشك فعلا، يعني دخل يخليك انت تصرف على نفسك وتبقى مستقل لو اهتميت بس. طيب في سؤال. قول لي دلوقتي لو انا حد لسه مبتدئ وبالذات في فتره الثانوي دي وبدات في موضوع البرمجه، غالبا هبقى محتاج جايد، هبقى محتاج حد يبقى معايا يزقني الموضوع ده. اتابعه ازاي؟ في ناس كتير ممكن خش الجروبس بتاعت البروجرامينج لانجويج اللي انت بتدرسها دلوقتي. يعني مثلا انت عندك
جافا سكريبت، شوف في جروب، هتلاقي في جروب اسمه جروب جافا سكريبت موجود على الفيسبوك، ادخل اتكلم مع الناس. خش على لو انت بتستخدم انستجرام مثلا، مش عارف، ما اعرفش في جروبس على انستجرام ولا لا، ممكن لينكد ان، ادخل على لينكد ان شوف الناس بتوع الجافا سكريبت بيعملوا ايه، بيقولوا ايه، بيتكلموا ازاي. تابع الناس دي، هيفهموك ويعرفوك انت المفروض تعمل ايه. later on هتبقى بتاخد بايثون مثلا، خش شوف الناس بتوع البايثون بيتكلموا ازاي وبيعملوا ايه وبيقولوا ايه، اتعلم منهم، وما تحكمش على حد، وما تمشيش ورا اللي يقول لك احنا ضيعنا مش عارف مين، واحنا ضيعنا والتعليم باظ وكل حاجه بقت وحشه وكل حاجه. لو فضلت تدخل في الدايره دي صدقني مش هتخرج منها، وكل اللي خرجوا منها هيقولوا لك ما تدخلش في الدايره دي عشان مش هتعرف تخرج منها. بس ذاتس ات يعني، فما فيش حد معين كاسم ممكن نذكره. كل واحد اللي ترتاح له تبعه بس، ومفيش حد بتاخد منه كل حاجه. كل واحد ممكن تتفق مع شويه من اللي هو بيقوله وتختلف مع شويه من اللي هو بيقوله، ده طبيعي جدا جدا جدا. مفيش حد بيقول كل حاجه صح في كل الوقت، ولا حد بيقول حاجه غلط في كل. انا حاسس ان انا عايز كاميرا واقعد ارغي. طب السؤال الازلي بقى بخصوص الموضوع ده، لو قدامي كورس بفلوس مدفوع وكورس مجاني على اليوتيوب او على اي منصه زي اللي انت ذكرتهم، اروح لانهي؟ ما تبص على الفري الاول، ما تبص على اللي مش مدفوع والمجاني اللي متعوب عليه اللي اتحط على اليوتيوب ببلاش، ما تبص عليه، شوف الدنيا كويسه تمام حلوه وفاهم وكل حاجه كويسه ولا لا. حسيت نفسك لا انا محتاج متابعه اكتر، محتاج سبورت اكتر، محتاج احجز شويه وقت من واحد علشان يعلمني انا، روح للكورس المدفوع. يعني ما حدش هيبيع لك وقته ببلاش، يعني صعب انك تلاقي حد يبيع لك وقته ببلاش، وانت كمان ما بتبيعش وقتك ببلاش عامه. يعني بعد شويه، يمكن انت دلوقتي بتدرس فانت مش حاسس بده، فلا يعني بعد كده انت مش هتبقى بتبيع وقتك ببلاش، فاذا ما فيش حد هيبيع لك وقته ببلاش. يا باشا هتشرفنا في فلوج رقم 000. ده جميل. 3 عشان نبقى ايه نوصل لل1000. ايوه. خلاص خليها بص، خليها 2 عشان نوصل ل 99. ماشي تمام. لما نوصل 100 عادي هيبقى 3 ارقام. 100 بقى هتزود كمان الزيرو بس. ماشي.